سعت الدولة التركية إلى إعادة وضعها كزعيمة للعالم الإسلامي، وقامت بتشجيع وجهة النظر الشاملة المنادية بنحن المسلمون في مقابل هم الغرب، على حساب مرونة تركيا التاريخية. ملخص كتاب تركيا في عهد رجب طيب أردوغان، تأليف ذياب سمير سبيتان، بصوت أحمد خيري. خلفت السنوات التي قضتها تركيا تحت الحكم العلماني المتشدد شرخا بين هويتها الإسلامية وإرثها العثماني من جهة، وبين حاضر الجمهورية ومتطلباته من جهة أخرى، وأفضى ذلك إلى وجه جديد للدولة المتجهة نحو الغرب، ما أدى إلى قطيعة مع العرب. ولذلك كان تولي حزب العدالة والتنمية ذي الخلفية الإسلامية الحكم بعد صراع طويل مع القوى العلمانية صدمة لإرث الأخيرة في الداخل ولأوروبا عموما. فكيف وازنت تركيا بين علاقاتها مع العالم الإسلامي ومصالحها مع الاتحاد الأوروبي وحلف شمال الأطلسي الناتو والتي تعد أحد أعضائه؟ وكيف تعاملت مع ثورات الشعوب العربية؟ وقبل هذا، كيف ساهم رجب طيب أردوغان في إعادة تشكيل الواجهة السياسية التركية على جميع المستويات؟ الفصل الأول: أسس مصطفى كمال أتاتورك العلمانية التركية بحماية من العسكر. يرجع أصل تسمية الدولة العثمانية إلى عثمان غازي بن أرطغرل، أما فتح القسطنطينية فكان على يد السلطان محمد الملقب بالفاتح. اهتم العثمانيون بالحرف والعمران، وأنشأوا وزارة المالية، وأسسوا تقسيما إداريا للدولة على شكل ولايات، فسناجق فنواحي. وخلال انتهاء عهدها وبضغط أوروبي أقيم نظام المتصرفية الذي خصص للأقليات الدينية. أما دستوريا فقد وقع السلطان محمود الثاني مجبرا على بعض الإصلاحات في القرن التاسع عشر، التي كان من ضمنها إعادة هيكلة العسكر، واستمر السلاطين من بعده بالإصلاحات. ففي عام 1856 تأسس مجلس أعيان الولايات، وعام 1876 تأسس مجلس الشورى. وقد استمرت الخلافة إلى أن ألغاها كمال أتاتورك بعد انتهاء الحرب العالمية الأولى التي انهزم فيها العثمانيون، وساد حكم علماني متطرف بحماية عسكرية. عرفت حركة التغريب بداياتها مع السلطان محمود الذي أمر بحلق اللحى ولبس الطربوش، ولكن الذي أسس فعليا الدولة العلمانية هو رجل الجيش كمال أتاتورك، والذي لم يظهر بداية أي معارضة للدين، ولكنه بمجرد إعلان الجمهورية أصدر عدة مراسيم تكرس العلمانية المتشددة، وألغى القوانين المستمدة من الشريعة الإسلامية واستبدلها بقوانين سويسرية. كان ذلك في عام 1926، فأباح للمسلمة الزواج من غير المسلم، وللأب الاعتراف بابنه المولود دون زواج، وحظر الحجاب ووحد التعليم واستبدل الحروف العربية باللاتينية. وقبل وفاته ألغى أتاتورك المادة التي تنص على أن الإسلام دين الدولة من الدستور التركي. وكان الجيش التركي قد سخر لحماية العلمانية، والدليل انقلاب عام 1960، حيث أعدم رئيس الوزراء عدنان مندريس، وقد تكرر الأمر في انقلابي عام 1971 و 1980 بداعي حماية العلمانية، ثم تسبب في انهيار الائتلاف الحكومي واستقالة رئيس الوزراء نجم الدين أربكان عام 1997. وكان السلوك العسكري مدعوما إلى حد ما من قبل تكتلات من رجال الأعمال الأتراك والقضاء والأحزاب اليسارية والمنظمات المدنية والنقابات وجمعية أتاتورك للغة والتاريخ والجمعيات النسوية، وذلك لحماية العلمانية وترسيخها في المجتمع التركي، إلا أن هذا الواقع لم يدم طويلا مع بداية الألفية الثالثة كما سنرى. الفصل الثاني: تمكن أردوغان من انتزاع السلطة من قبضة العلمانية المتطرفة، وحقق العديد من الإنجازات الاقتصادية. لعدة عقود امتد هذا النمط من العلمنة المتشددة للمجتمع التركي، مع وجود العديد من الفئات الاجتماعية التي لم تكن راضية عنه. هذه الفئات التي يمثلها أردوغان ولو جزئيا، والتي دفعت به إلى تسلم السلطة كرئيس للوزراء لأول مرة في مارس 2003. ولكن قبل أن نعرف ما أحدثه من تغييرات في الشأن العام التركي، لابد من التعرف أولا على السيرة السياسية لهذا الرجل. ولد رجب طيب أردوغان عام 1954 في مدينة إسطنبول، ودرس في مدرسة إمام خطيب الدينية، ثم في جامعة مرمرة، وانضم إلى حزب الخلاص الوطني الذي حضر بعد انقلاب 1980. التحق بعدها بحزب الرفاه وفاز بمنصب عمدة إسطنبول عام 1994، ليحاكم سنة 1998 بتهمة التحريض على الكراهية الدينية، وسجن على إثرها ومنع من الوظائف الحكومية ومن الترشح للانتخابات. بعدها أسس حزب العدالة والتنمية عام 2001 بالاستناد إلى مبادئ الجمهورية الأتاتوركية
في إطار قيم إسلامية يؤمن بها غالبية الشعب التركي. وبرغم شعبيته وبساطته، إلا أن الصورة التي تسوق له هي صورة الشخصية الحادة التي ترفض الانتقاد، بل إن ولايته الثانية شهدت نفور عدد من المثقفين، ناهيك عن سجن 57 صحفيا بسبب مقالاتهم وتصريحاتهم العدائية له، وتعد هذه النسبة من الأعلى عالميا. لكن يجب الأخذ بعين الاعتبار أن الصحف العلمانية قبل مجيء أردوغان اتخذت عموما الترهيب من أسلمة تركيا حجة لها، كما سعت إلى حجب أي إنجاز للتيار الإسلامي فيها، مستمدة قوتها من الجيش التركي ومن رجال الأعمال. ففرضت غرامات على الصحف ذات التوجهات الإسلامية والتي تتناول موضوعات متعلقة بالإسلام السياسي. ولكن حزب العدالة والتنمية نجح في خفض التوتر بين التيارين العلماني والإسلامي. شبه البعض أداء أردوغان بمارغريت تاتشر في بريطانيا وميخائيل غورباتشوف في الاتحاد السوفيتي، بالنظر إلى حساسية المرحلة التي حكم فيها تركيا. مع ذلك لم تتضرر شعبية الحزب، ويعود ذلك إلى إنجازاته الاقتصادية تحت قيادته، فقد حقق استقرارا ماليا تفادى به تهاوي قيمة العملة وارتفاع أسعار الفائدة ونسب التضخم. كما حققت تركيا نسبة نمو كبيرة تقارب مثيلتها في الصين، وقد استطاع تحويل إسطنبول من مكب نفايات إلى مدينة سياحية. ولكن كيف تمكنت العلمانية المتشددة من تثبيت أركانها في تركيا؟ اقتباس: انتشل بلدية إسطنبول من ديونها التي بلغت ملياري دولار إلى أرباح واستثمارات ونمو بلغ 7% بفضل عبقريته ويده النظيفة. الفصل الثالث: اتجهت حكومة أتاتورك نحو الغرب، بينما سعت حكومة أردوغان إلى علاقات متوازنة مع كل الأطراف. وجه أتاتورك تركيا للغرب مع قيام الجمهورية، فعين 26 سفيرا من بينهم 19 لدى عواصم غربية. وتولت الدول الأوروبية في عهده الصدارة في التبادل التجاري مع تركيا، وانضمت أنقرة إلى حلف الأطلسي الناتو. وعام 1963 وقعت اتفاقية أنقرة التي تقضي بقبول عضويتها في الاتحاد الأوروبي. إلا أن العلاقة ساءت كثيرا بعد الحرب القبرصية، حيث فرضت أوروبا حظرا على تركيا لترجع بعدها العلاقات إلى طبيعتها. فطلبت تركيا الانضمام التام والنهائي للاتحاد الأوروبي، إلا أن طلبها قوبل بالرفض عام 1989 لعدم ملائمتها بحسب معايير الاتحاد. وأما حكومة أردوغان فقد كانت تسعى أيضا إلى تحقيق العضوية التامة في الاتحاد الأوروبي من جهة، وإلى الحفاظ على العلاقات الودية مع أمريكا من جهة أخرى، بالتوازي مع التقدم في تطوير العلاقات مع الدول العربية والإسلامية، مؤكدة أنها تسعى لتكون وسيطا في حوار الحضارات وفك النزاعات سلميا، والحرص على احترام مواقف الشعب التركي من القضايا التي تمس مصالحه، التي يأتي على رأسها تأمين أراضيه من الهجمات التي تلحق بتركيا من شمال العراق الناتجة عن التحركات العسكرية للميليشيات الكردية هناك، إلى جانب ما تراه أنقرة حقوق رعايا الأتراك بالاستقلال بجمهورية قبرص الشمالية، التي تحظى باعتراف تركي فقط على مستوى العالم. الفصل الرابع: مثل تأمين الحدود الجنوبية هاجساً لأنقرة منذ الثمانينيات، وجمعتها مع إسرائيل علاقة متوترة. ازداد نفوذ إيران بعد الحرب على العراق وفقدانه للسيطرة على بعض أراضيه المحاذية لتركيا لصالحها في منتصف الثمانينيات، ما شكل خطراً على الأمن القومي التركي. فأصبحت الأخيرة مجبرة على بسط نفسها جغرافياً، وبالتالي كان لزاماً على الحكومات التركية السابقة واللاحقة لمجيء أردوغان القيام بتأمين الحدود الجنوبية والجنوبية الشرقية للبلاد. إلا أن هناك من يرى أن توقيت بعض العمليات العسكرية بين الجيش التركي والميليشيات الكردية كان برغبة مشتركة من الطرفين، وذلك لإشعال حرب يمكن من خلالها كسر نجاح حزب العدالة والتنمية. فهناك عدد غير معلوم من الجنرالات الأتراك ممن يكونون عداء لنظام أردوغان. تعد تركيا أول دولة ذات خلفية إسلامية تعترف بقيام دولة إسرائيل عام 1949، وقد وقع الطرفان اتفاقا للتجارة الحرة عام 1997، كما واشتركا في العديد من المناورات العسكرية منذ عام 2001، ناهيك عن بيع وشراء الأسلحة. وقد ساعدت إسرائيل تركيا في تعطيل مشروع أمريكي للاعتراف بإبادة الأرمن عبر توظيف نفوذها في واشنطن. كما وقامت إسرائيل بإنشاء قاعدة استخباراتية شرق تركيا لمراقبة سوريا وإيران، وساهمت في القبض على عبد الله أوغلان الزعيم الكردي الذي كان يدير العمليات العسكرية في شمال العراق تجاه الأراضي التركية. إلا أن كل هذا لم يمنع القادة الإسرائيليين في تل أبيب من النظر بعين الشك والريبة تجاه أردوغان وسياسته الخارجية التي شهدت تغييرات نوعية مع الأقطار العربية. فاستقبل أكثر من مرة أعضاء من حركة المقاومة الإسلامية حماس، وأدانت الحكومة تحت رئاسة أردوغان العدوان الإسرائيلي على قطاع غزة عام 2008،
ومجمل ممارسات جيش الاحتلال في كامل الأراضي الفلسطينية المحتلة. اقتباس: الفكرة التي طرحتها حكومة أردوغان وحزبه هو أن تركيا يمكن أن تكون بمثابة جسر بين الغرب والعالم الإسلامي. الفصل الخامس: حاول أردوغان تصدير النموذج التركي للحكم إلى المنطقة العربية إبان الانتفاضات العربية. لم يتخيل أحد استيقاظ الشعوب العربية ونشوب الثورات في تونس ومصر وليبيا واليمن وسوريا ضد أنظمتها الاستبدادية. إن تلك الظروف أحيت الحلم التركي في استعادة الزعامة على المنطقة العربية منذ الثورة العربية الكبرى التي اندلعت ضد الدولة العثمانية عام 1916. ولم يقصد هنا بالزعامة احتلال الأراضي، بل القيادة السياسية للمنطقة التي هيمنت عليها إسرائيل بدعم أمريكي في مواجهة قوى عربية غير مكافئة لها، ما جعل تركيا تدعم الثورات العربية وتقف إلى جانب إرادة شعوبها. اعتبر أردوغان أن النموذج التركي الإسلامي الديمقراطي يمكن الاستعانة به للأنظمة الجديدة، وخاصة مع مواقف أردوغان الصارمة تجاه إسرائيل والتي زادت من شعبيته في المنطقة العربية. فقد نجح في ملء الفراغ الذي خلفته الأنظمة الضعيفة التي كانت رائدة كمصر وسوريا والعراق. وقد زار أردوغان عام 2011 مصر وتونس وليبيا بعد الإطاحة بالأنظمة الاستبدادية التي كانت تحكمها. ويمكن اعتبار زيارته لمصر دعما للديمقراطية الناشئة ورغبة منه في تبيين الحدود التي وصل إليها النفوذ التركي إقليميا ودوليا. فقرة بارزة من الكتاب: العلمانيون الأتراك ضد أي تعاون مع الدول العربية على أساس ديني أو لمصلحة دينية، والإسلاميون على العكس منهم، إلى حين وصل حزب الرفاه الإسلامي إلى السلطة، حيث تغيرت هذه النظرة وانضم بعض الإسلاميين إلى التيار العلماني القائل بأنه لا فائدة من التعاون مع العرب طالما بقيت أنظمتهم بعيدة عن الديمقراطية. الخاتمة: سخرت حكومة أتاتورك العلمانية المتشددة الجيش والإعلام للدفاع عنها ضد التوجهات الإسلامية، إلى أن ترأس حزب العدالة والتنمية ذو الخلفية الإسلامية تركيا بقيادة رجب طيب أردوغان. وبينما اتجهت حكومة أتاتورك نحو الغرب، نجحت حكومة أردوغان في خلق التوازن بين كل الأطراف واتباع الوسطية في علاقاتها. هذه الوسطية لم تكن دائما هي الخيار التركي في التعامل مع محيطها الإقليمي، فكان هناك سعي دائم لتأمين الحدود الجنوبية في وجه الميليشيات الكردية، بالإضافة إلى أن أنقرة لم تلتزم الحياد مع اندلاع الثورات العربية، فاستغلتها لفرض وزنها الحضاري في المنطقة على حساب الهيمنة الأمريكية والإسرائيلية.